شلون واحد يتقرب بعد من أهل البيت؟ شيء واحد. تريد تتقرب من الحسين بشيء واحد، شيء واحد يقربك من الحسين، يقربك من صاحب الزمان، يقربك من الأئمة، يقربك من الله سبحانه وتعالى. إيش قد ما تكثر مستحى تزداد قرب، إيش قد ما تستحي إيش قد ما تزداد قرب، إيش قد ما تخجل وتكون مؤدب إيش قد ما تكبر بعين الإمام صلوات الله عليه. واقرأ روايات الحياء عند أهل البيت المستحى، كثر مستحى تزداد قرب. جرب. بس راح تقول شلون قلت هاي الحكاية؟ اللي يستحي يعصي، اللي يستحي يصلي صلاة مخربطة، اللي يستحي يدعي دعاء مخربط، اللي يستحي يتصرف تصرف مو حلو. إذن أساس كل شيء المستحى، وإن لم تستحي فاصنع شيء. إذن هو روح الكمال الحياة، فمحيا محمد وآل محمد محيا الحياة. ولذلك الإمام يعلمنا اللهم قل حياء وعظم جرم. أنا أقول لك هي هاي ختام مجلسنا، إيش قد ما تكثر مستحى من عندهم، تليفونك جاي تقلو صوب أبو مرة ما يخليك، ما يخليك، بس دوس على الصورة، بس طب واطلع، ما أدري شنو، ظني سوالفة. أنت قول لا، جاي يتباوع الإمام زحمة فشل. وهذا اللي يستحي من عندهم، اللي يستحي من عندهم يكبر. بعد هسه احنا إذا واحد الآن يعني قام يماشينا مثلا بس هو خجول، صاحب خجل وأدب، أنت وحدك تحبه صدق ولا؟ هذا المخربط يهمش، مثله مثل أمثالي ما ينحب، بس شنو المؤدب الخجول الشفاف زين، هذا محبوب، محبوب زين. فشقد ما تكثر خجل شقد ما تكبر بعين الإمام صلوات الله. هاي احفظها تستفاد منها. الخجل يصنع الإنسان. أهل البيت يقولون بس شيء واحد لا تخجل بي، شيء واحد الحق لا تخجل بي، أما بقية قضايا عيشها خجل حياة. مستحى، المستحى أخوان، اللي يستحي ما يعصي، اللي يستحي ما يخربط، اللي